السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديده. لا فيديو هذه ان شاء الله راح نكملوا توجور مع البروغرام تاعنا تاع ليست شيني. دونك واش بقى لنا في لي فونكسيون؟ شفنا insert at begin, insertion au début, insertion à la fin. شفنا لو باركور et l'affichage تاع لا ليست. هنا parcourir et afficher la liste. مازالنا delete from begin و delete from end. Donc في la vidéo هذه ان شاء الله راح نشوفوا delete from begin تسمى supprimer à partir du début. في la prochaine vidéo ان شاء الله راح نشوفوا delete from end supprimer تسمى من la fin من الاخر. دونك نهبطوا لتحت تحت لا فونكسيون لا بروسيدور ترافيرس نديروا لا فونكسيون ولا لا بروسيدور delete from begin. دونك هاي ليكم واجده نشرحها لكم برك باش ما تكونش لا فيديو طويله. دونك لا بروسيدور هذو ما تردي والو بيان سور ما عندها اوكان بارامتر. تهز لو بروميي اليمون تاع لا ليست تسوبريميه و سي بون ودير ميزاجور لا ليست بيان سور بيسك كي نحيو لو بروميي اليمون هو لا تيت تاع لا ليست. دونك لا تيت تاع لا ليست راح تتبدل بيان سور. دونك لو دوزيام اليمون راح يولي هو لا تيت تاع لا ليست بيان سور. دونك كالعاده نديكلاريو ان بوينتور نكريو اليمون جديد ان نوفو بوينتور فير ان اليمون هاوليكم ايطوال تي. نكريو ان نونتي ان انت ان وكما العاده عندنا دو كا. عندنا لو كا تاع لا ليست فيد و لو كا تاع لا ليست ماشي فيد. كي تكون لا ليست فيد بون ديجا كيفاش نتستيو ليست فيد كي تكون ستارت ايكال نول باسكو حنا في البروغرام تاعنا ستارت هي لا تيت تاع لا ليست. if start égale nul ça veut dire que la liste est vide. donc نافيشيو printf la liste est déjà vide ونديرو return. علاش نديرو return؟ نكيتيو لا بروسيدور هذه نخرجوا منها. دونك هذا en ce qui concerne le cas تاع لا ليست فيد. كي ما تكونش لا ليست فيد نيكزيكوتيو هذا لو كود. واش عندنا هنا؟ عندنا ان reçoit start فلاش داتا تسمى نريكوبيريو لي شون داتا تاع لا تيت. وعندنا تي reçoit start فلاش سويفون تسمى نريكوبيريو لو سويفون تاع لا تيت يتسمى ريكوبيريو لو دوزيام اليمون تسمى ليليمون سويفون. ومن بعد نديرو فري ستارت. واش معناتها فري ستارت؟ هنايا صافي دير سوبريمي ليليمون دو لا ميموار يعني نسوبريميهم من لا ميموار كاريمون. فري معناتها ليبيري. فري بالانجلي معناتها بالفرنسي ليبيري يعني ليبيري ليسباس اللي راه اوكوبي بلا تيت تاع لا ليست. ومن بعد نديرو ستارت ريسوا تي. كي قلنا تي هو لو دوزيام اليمون هنا قلنا تي ايكال دوزيام اليمون وقلنا بلي كي نسوبريميو لا تيت الدوزيام اليمون يولي هو لا تيت. على هذيك درنا هنا ستارت ريسوا تي تسمى لا تيت دو لا ليست تولي هي الدوزيام اليمون والله بلوتو الدوزيام اليمون يولي هو لا تيت دو لا ليست. ومن بعد نديرو كاونت موا. علاش نديرو كاونت موا؟ باسكو حنا كي نسيريو يا اخي نديرو كاونت بليس بليس تسمى نانكريمونتيو لو نومبر ديليمون. كي نسوبريميو العكس نديرو كاونت موا تسمى نديكريمونتيو لو نومبر ديليمون دو لا ليست. ومن بعد نافيشيو ان ميساج print f pourcent n a été supprimé تسمى la tête de la liste a été supprimée. هذا واش فيه delete from begin la suppression à partir du début de la liste. دونك نعاود نلخص لكم لا بروسيدور هذه. اذا كانت لا ليست فيد ما عندنا ما نسوبريميو نافيشيو ميساج لا ليست est déjà vide باردون. كي تكون لا ليست ماشي فيد واش نديرو؟ نسوبريميو نليبيريو لا تيت دو لا ليست نليبيريوها من لا ميموار نديرو فري ستارت تسمى نليبيريوها نسوبريميوها من لا ميموار نليبيريو ليسباس اللي كان اوكوبي بلا تيت والدوزيام اليمون يولي هو لا تيت دو لا ليست. داكور دوزيام اليمون يولي هو لا تيت دو لا ليست. عندكم حاجه برك هنا تولهوا لها. شوفوا علاش درنا تي ريسوا ستارت فلاش نيكست قبل ما نديرو فري. كي نديرو فري ستارت ما نقدروش نديرو تي ريسوا ستارت فلاش نيكست باسكو يولي ستارت ما اكزيستيش. كي نديرو فري ستارت يولي نول باسكو ليبيرينا ليسباس تاعو. داكور
Donc faites attention, récupérez l'adresse du deuxième élément ou bien le pointeur du deuxième élément, récupérez قبل ما ديروا supprimer la tête, parce que une fois supprimer la tête, le pointeur du deuxième élément راح. D'accord? Donc faites attention. Récupérez le pointeur du deuxième élément قبل ما تسوبريميو لا تات. ومن بعد كي تسوبريميو لا تات الدوزيام اليمون هذا كيولي هو لا تات. كيفاش يولي هو لا تات؟ ديروا ستارت ريسوا تي. ومن بعد بيان سور ديروا كاونت موان موان بيسك راح نديكريمونتيو لو نومبر ديليمون دو لا ليست. اشاك فوا نسوبريميو ان اليمون ديروا كاونت موان موان. هذا ما كان. دونك هذه هي لا سوبريسيون ا بارتير دو لا فان du début